بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دونك متابعي القناة. هذايا حبينا نعملوا في الحصة هذيا ريفيزيون على الديفوار دو كنترول. المشكلة بالنسبة للسنة بالذات ثم قلة ثم ندرة متاع ديفوارات، ثماش برشا ديفوارات بويسكو البروغرام جديد. دونك اوني اوبليجي اشاك فوا باش نفركسو على السيستم وصعوبة معناها وجود لي سيستم، قلة لي سيستم. دونك احنا ايش عملنا تو؟ حبيت نحضر لكم الديفوار هذايا سيستم ديفوار دو سانتيز. باش علاش ديفوار دو سانتيز؟ على خاطر فيه لا توتاليتي تقريبا من الحاجات اللي قريتوهم. دونك اذا كان انت ثم بارتي في الديفوار هنا ما قريتهاش، باغ اكزومبل المونتاج دي مونتاج مازلتوا ما قريتوش في الكلاس، دونك تنجم البارتي هذه تعديها. دونك هو الفودرو ميو معناها تتبع معانا باش تفهم المونتاج دي مونتاج، مفيش حاجه كبيره مثلا. بالنسبه للي بارتي اللي موجودين هنا راهم كلهم داخلين في البروجرام تاع الدوزيام اني اوفيسيال، معناها ما ثماش حاجه جديده، ما ثماش حاجه معناها اور بروجرام. دونك كل شيء ذا مطالب باش تقرا. بقى انت ما قريتوش عند البروف نتاعك، دونك كيما تحب تتبع البارتيات اللي قريتهم ولا البارتيات اللي ما تحبش تتبعهم، دونك تكتفي باللي قريته عند البروف. باهي، الدوفوار شنو اللي فيه تروا بارتي. ثم البارتي جرافيك، ثم البارتي هذه باز نتصور الاساتذه كل قراوها، اللي هي الاناليز فونكسيونيل شين دينيرجي وشين دانفورماسيون باش نعملوا عليه اكزرسيس. ديسان دونسومبل، ليكتور دان ديسان دونسومبل. ثم بارتي جرافيك في اخر الواحد. ثم ورقه اخرى هي متاع الشين دينيرجي. دونك تقريبا الدفوار هذايا حطينا فيه كل شيء، البارتيات اللي تقراوهم في الدوزيام اني. دونك باش تكون مراجعه شامله. بالطبيعه الدفوار هذايا طويل برشا، معناها ما يكونش دفوار دو كنترول بالطول هذايا، على خاطر هنا تو عندنا 4 فوي وعندنا ورقه اخرى خاصه بالشين دينيرجي اللي باش نشوفوها في اخر الفيديو. دونك بالطبيعه مش باش يكون بالطول هذايا، لكن احنا هذه ريفيزيون مراجعه باش تشوفوا توت لي بارتي. بالنسبه للدفوار هذايا، حتى اللي يعرف الدفوار هذايا احنا باش نعاودوا نفسروه، ما ثماش فيديو عليه قبل السيستم هذايا سيرتيسوز، باش نعاودوا نفسروه وباش تفهم اكثر الواحد. واذا كان جاك دفوار واحد اخر، دونك بالطبيعه تبدا فاهم لو برانسيب، ما يبعدوش على بعض. باهي، دونك هو ريفيزيون دفوار دو كنترول دوزيام سيونس انفو ولا سيونس واحد هي بيدها. دونك هنا اول حاجه باش نتعرفوا على الديسان دونسومبل. دونك شنو هو الديسان دونسومبل؟ الديسان دونسومبل هو الرسم، كيلكو سوا السيستم اللي باش يجيك، الرسم هذا يتسمى ديسان دونسومبل. دونك هذاك ديسان دونسومبل قريتوه تعرفوه، هذا اسمه نومونكلاتور. التابلو اللي فيه لي كومبوزون، فيه لي بيس، لي نيميرو، لي نومبر، هذاك راهو النومونكلاتي. تعرفوهم الحاجات هذه، نعرف اللي تعرفهم اما ما تنساهمش، خاطر بارفوا يجيك سؤال طلع لي كذا في النومونكلاتور، تبقى تخمم انت شنو هو النومونكلاتور. هذا اسمه النومونكلاتور. باهي، هنا هذا اسمه الكارتوش. شنو هو الكارتوش؟ هو اللي فيه الرونسينيمون تاع السيستم نتاعنا، اللي شالوا السيستم وكذا، تعريف السيستم نتاعنا، معناها الديسان شكون عملوا، هذاك الحاجات اللي تعرفوها. دونك اذا كان جاك سؤال النومونكلاتور، تمشي للتابلو هذا كارتوش تعرفوه. ديسان دونسومبل هذا نحكيو على الديسان دونسومبل، خاطر ثم رسوم اخرى كيما هذا وهذا، هذوما سون دي بيرسبكتيف 3 دي، هذوكم جوست باش ناخذوا فكره على السيستم. باهي، دونك نبداو. بالنسبه للديسان دونسومبل، ديسان دونسومبل باش يجينا بالطبيعه رسم كيما هكا، لكن كيفاش تحصلن عليه الرسم هذايا؟ عاده الرسوم باش نعملوا عاده باش نعطيكم دي فيو اون كوب. باش معناها اون كوب؟ دونك معناها تاخذ السيستم هذايا، السيستم مثلا هذايا خذاه هو الفي دو فاس، ومن بعد عملنا كوب، قصينا لي بيس بالطريقه هذيا. دونك عملنا كوب، نحينا هذايا، وباش نخزروا في الصونس هذا باش نتحصلوا تقريبا على الرسم هذاك. دونك الرسم هذاك مش باش تشوفوا هكا كولور، بالطبيعه باش تشوفوا الرسم باش يكون كيما هكا بالطبيعه. هذايا ديسان دونسومبل. باهي، هنا كيما تفهمنا ملاحظه مهمه برشا نبهت عليها في الفيديوهات الاخرين، هما مازال نعاودوها، اللي راهم لي بيس بلان ما نعملوش كوب في البيس بلان. هذوما لي بيس بلان، اش معناها البيس بلان؟ معناها لي زاكس، لي فيس، هذوكم كلهم بيس بلان، معناها حاجه معبيه بالحديد، دونك ما نعملوش فيها هاشور.
طيب يقول قايل على خاطر لو بلان دو كوب باش يتعدى على الفيس هذيا التيج هذيا اون برانسيب ثم تخديش لهنا ثم هاشور لهنا ما نعملوش هاشور في البيس بلان هذيا قاعده في الديسان ما نصوروش هذايا نفس الشيء هذايا اون برانسيب يتعدى عليه البلان دو كوب دونك كيما تلاحظوا هنا على الجنب باش يتعدى عليه البلان دو كوب دونك هذايا ما نعملوش اشور خاطر هذوما بار معناها سويفون لو نورم تاع الديسان دونك ما نعملوش هاشور. علاش ما نستعملوش هاشور؟ سامبلومون على خاطر باش تدخل بعضها اذا كان نعبوها بالهاشور دونك ما عادش تفهم حتى شيء في البيس دونك هذاك علاش تفهموا اللي لي تيج ولي زاكس ما نعملوا لي فيس ما نعملوش فيهم الاشور. باهي هذه ملاحظه حكينا عليها قبل. باهي نتعداو توا للدوفوار. دونك الدوفوار شنو باش يجينا في الدوفوار؟ ديسان دونسومبل هذايا ديسان دونسومبل. اول حاجه باش نبداو بالميز اون سيتياسيون. الميز اون سيتياسيون معناها تعريف السيستم مهم برشا فاش يهمنا هذا يهمنا من بعد في لي كيستيونات من بعد. دونك لو سيرتيساج est une opération le sertissage est une opération simple d'assemblage des deux pièces. sertissage كلمه sertissage معناها sertissage معناها assemblage كي نعملوا assemblage avec des formations دي بيس. هذيك الديفينيسيون تاع سيرتيساج. سيرتير معناها تجمع دو بيس افيك دي فورماسيون معناها تعوجهم لي بيس باش يشدوا ويكبشوا مع بعضهم مش بالضروره دي بوطون كيما نستعملوها هنا تنجم تكون اي حاجه نستعملوها في السيرتيساج. نوريكم دي زيكزامبل من بعد. Donc simple d'assemblage de deux pièces. On procède à une déformation de la matière mais sans l'écraser بالطبيعة من غير ما نهلكوها نعوجوا البيس من غير ما l'écraser. La sertisseuse ci-dessous permet de sertir des éléments simples en particulier du bouton utilisé en convection par exemple اللي نستعملوها في الكونفكسيون. دونك لهنا مثلا سيرتيساج معناها سيرتيساج باش نعملوا لاسامبلاج نتاع دو بيس هذوما باش نعملوا بلاسامبلاج في القماش. هنا نحطوا القماش ولا البارتي اللي باش نعملوا لها كيما هنا مثلا نعمل البارتي الاولى والبارتي الثانيه تبدا وراء القماش نفس الشيء هنا. دونك باش نجمعوهم مع بعضهم الانترميديير يكون التيسو نتاعنا ولا الجلد ولا الحاجه ونكبسوهم هذوما الزوز مع بعضهم باش بالبارتي بالسيرتيسور السيرتيسوز نتاعنا هذه نحطوا لي بيس هنا اونتر 3 و 4 نشوفوا من بعد باش تخرج لنا لاسامبلاج نتاع المال ولا الفيميل نفس الشيء نعملوا سيرتيساج هذوما ديسان ريال نتاعهم. دونك هنا ثم انواع اخرى من السيرتيساج مش كان هذه ثم النوع هذا كيف نحطوا البوطون اسيرتير لهنا وننزلوا على البوطون هذا يهبط هذا يجمع لنا دو بيس مع بعضهم بالطبيعه في البارتي اللي حاجنا به. نجموا نعملوا به هذوما نتاع السبيدريات هذوما نجموا نعملوا به في السراب الجين لي بوطون هذوما. دونك هذوما هما لاسامبلاج يكون بالطبيعه مع القماش نتاعنا. هذاك اش معناها سيرتيساج. هذا تبدا ماخذ فكره انت على السيستم شنو نعملوا به. باهي نمشيو توا للديسكريبسيون. دونك الديسكريبسيون هو يحكي لك على السيستم نتاعك كيفاش تستعملو. Donc, notre bouton à sortir est coincé entre la matrice 2 et le support 3. Donc, بين 2 و 3 هذه 2 وهذه 3. Donc, البيس نتاعنا باش نحطوها لهنا. Le sertissage se fait par pression de la descente du poinçon 7. 7 هذايا باش يهبط 7 هو هذايا تنشوفوه من بعد هذايا باش يهبط باش يكبس لنا على 2 بارتي. par la poinçon 7 entraîné par la rotation de la vis de manœuvre 9. كي ندوروا الفيس دو مانوفر 9 هذه الفيس 9 كي ندوروها نبداو ندوروا تبدا هذه تهبط لين تكبس لنا على البارتي. دونك نشوفوا هنا في ديسان دونسومبل وقت اللي ندور هذه باش تدز البوانسون هذايا لي بيس اللي محطوطه هنا باش يقع عليها لاسامبلاج. دونك نتصور تري سامبل واضحه العمليه. دونك ندوروا البوانيي تهبط البوانسون نكبسوا على لي بوطون ا سيرتير. باهي هذايا السيستم. نمشيو توا لي كيستيون. هذايا تعريف السيستم. دونك اول كيستيون تري كلاسيك اللي هو حط لي en se référant au dessin d'ensemble indiquer le repère des pièces sur l'éclaté. هذا يتسمى éclaté. دونك باش نحطوا لو ريبير دو بيس منين باش نجيبهم هذوما راهم مش من راسك باش تجيبهم من الديسان دونسومبل من هنا. دونك كل شيء موجود عندك في الورقه باش نحطوا لي بيس. دونك هنا نشوفوا مع بعضنا ترى. دونك لهنا عندي نبداو ديما بالحاجات السهله باش الصعاب يبقى لنا في الاخر. مثلا ناخذوا الفيس هذه. الفيس هذه شنو اللي هي هذه اللي هي النيميرو مش موجود لهنا موجود في النوف. دونك هذيك هي النوف. دونك هذه نوف.
باهي لي فيس هذوما وين موجودين؟ لي فيس هذوما مظاهرين لهنا، اللي هما الروبير متاعهم مش ظاهر لهنا، موجود يشبهولهم لهنا اللي هما ال14. ال14 قل قايل بالكش دي فيس اخرين هنا ما عنديش روبير، دونك كي نرجع للنومونكلاتور موجودة في البيس 14 هذيا موجود منها 4 كعبات، 4 معناها زوز لهنا وزوز لهنا، معناها سيرمون 14. هذه من الصعاب اون برانسيب يخلوها في الاخر باش نتاكدوا منها الحكايه. باهي هذايا شنو؟ هذايا اللوفيي اللي يدوروا بيه، هذايا اللوفيي ما عندوش رقم، اللوفيي موجود مش هذا اللوفيي، هذايا اللوفيي، هذا اللوفيي متاعنا اللي هو 10. دونك هذيك اللوفيي 10. باهي هذوما هذوما لي بارتي 11 هذوكم نعملوهم باش ما يوقعش، باش نحافظوا على البارتي 10 باش ما تطيحش البارتي 10. دونك بلوكاج ولا بارتي 10 لوفي 10. دونك هذوكم 11. باهي هنا باش نثبت ديما نشوف في النومنكلاتور النومبر. تو هنا عندي 11 كعبتين، باش نثبت اللي هي يلزم تكون ال11 فيها زوز. نفس الشيء ال14 بكريكا، 14 يلزم تكون 4 كعبات باش نتأكد اللي ال14 يحكي عليها هي هذه. باهي البارتي فير هذيا دونك هنا اللي هي الويت، هذه الويت هذه اللي هي بيدها هذه. باهي البوانسون هذا، البوانسون اللي هو حسب الواحد هنا هو هذا، اللي هو هذا كل هنا أوضح، اللي هو السيت. هذا هي السيت ديجا نعرف اللي هذاك السيت. وينو هذا السيت؟ باهي دو سيبور هذوما 13 دونك هذوما 13. باهي الروسور عندي دو روسور، عندي روسور هذايا الأولاني واللي تحته ثم روسور واحد آخر. دونك الروسور الأولاني هذايا الرقم متاعو وين موجود؟ الرقم هاهو 6. دونك هذاك 6 اللي تحته، هذايا الروسور اللي تحته فرد مرة نخدموه، هذاك الكاتر اللي تحته هذا 4. باهي عندنا البيس هذيا هي السانك، هذه السانك. باهي هنا بالطبيعة راك تثبت انت تشوف لي بياسات موجودين، دونك تبعهم من الديسان توسع بالك تبدا بالسهل كيما تفهم. باهي البياس البلو هذه، البياس البلو هي هذه اللي ما فيهاش رقم لهنا، هنا اوضح. هذه هي 3 لا ماتريس هذيك. باهي عندنا البياس هذه، البياس هذه هي الجوبي. نشوفوا اسمها موجود، راهو اسمها موجود في النومنكلاتور، هذه الجوبي 12. باهي هنا عندي دو فيس اخرين اللي هما هذوما اللي هما ال14. طبعا بعد نثبتوا لي ال14 منها 4 كعبات. ثم فيس اخرى عندها روبير واحد اخر اللي هي هذه 15. دونك هذه 15. علاش روبير واحد؟ علاش ما نعملوش 14؟ على خاطر ما هيش فرد ديمونسيون مع ال14. هنا هذوما الاربعه سماهم 14 خاطر كيف ايدونتيك كلهم نفس الديمونسيون، الطول والديامتر والفيلتاج كل شيء. ال15 ظاهره من ال15 اللي هي ما عندهاش اصغر، حتى في اللونغور اصغر، دونك ما عندهاش نفس الديامتر. دونك كملنا مع ليكلاتي. دونك هذا سؤال سهل في الدوفوار، حاولوا ما تفلتوش، تري سامبل السؤال هذا. بالنسبه للي نيميرو هذوما تنرجعوا لهم، ثم سؤال عليهم او تنرجعوا لهم نشوفوهم بعد. باهي نمشيو توا للسؤال اللي بعده. دونك السؤال اللي بعده déterminer le repère de pièces indiquées sur le dessin d'ensemble. معناها راهو عندك ثم الاسئله هذوما ما يظهروش، ما بحثاش يرسم ولا حاجه، ثبتوا رواحكم. دونك ثم اسئله ما تظهرش ما تضيعوهمش. déterminer le repère des pièces. دونك وين لي بيس indiquées sur le dessin d'ensemble؟ ديما نرجع للديسان دونسومبل، هذايا الديسان دونسومبل. دونك لي بيس هذوما ثم ارقام ناقصه باش نكملوهم. نبداو بالسهل. دونك هذه اللي هي هذه اللي هي 9. دونك هذه 9. باهي هذه بيس هذه
اللي هي البيس هذه اللي هي الويت، دونك هذه ويت. باهي هنا هذا يحكي على البوانسون، هذا كله بوانسون. البوانسون شفناه بكري كالسات، هذه هي السات. باهي البيس هذه هي السانك، سانك هي هذه، دونك هذه السانك. باهي البيس هذه هذه هي التروا، دونك هذه هي البيس تروا. والبيس هذه هي دو، دونك هذه دو. دونك هكا هو كملنا، هذوما هما البياسات افوار. دونك كيما تلاحظوا ساهلين، جوست نتبعهم باش نزيد نفهم اكثر الفيديو غوش والفيديو فيديو فاس نتاع السيستم نتاعنا. دونك كملنا السؤال هذا، دونك نتعداو للسؤال اللي بعده. دونك السؤال اللي بعده سؤال كلاسيك برشا زاده، اللي هو الكولورياج. دونك بالنسبه للكولورياج، colorier sur les deux vues du dessin d'ensemble avec la même couleur، معناها كل بيس بنفس الكولور في الدو فيو. مثلا بلوك كوليس 5 بالفير، فيز دو مانوفر 9 روج، لي بيس 13 14 اون بلو. باهي هذوما بالطبيعه في الديسان دونسومبل. نمشي للديسان دونسومبل. دونك الكولورياج اللي هنا بالطبيعه الالوان تنجم تبدل الالوان اون برانسيب، اذا كان ما عندكش كولور تبدل في الدفوار، تنجم تعمل ضربه بالكولور اللي عندك اللي هنا باش بور انديكي للبروف راني بدلت لي كولور. دو بريفيرونس استعمل نفس الالوان، سينو تنجم تبدل مثلا مش مشكل. باش نبداو بالبلوك كوليس 5. البلوك كوليس 5 هنا هو البلوك هذايا، البلوك كوليس 5 هذايا البيس 5. دونك هذايا اون فا كولوري اون فير. لازمني نعرف اللي 5 هو الكولورياج هنا اون برانسيب، ما عندناش مشكل في الفيديو فاس. المشكل وين مع التلامذة؟ هو في الكوب، في الكوب ديريكت هو يلون. كان بكري راهو عملناه هذايا راهو 5 جاوبناه في الورقة، دونك يلون كالبارتي اشوري الورك هو 5 هو البارتي هذيك كلها. دونك شفناها هذي لي زيكزامبل خدمناهم برشا. اللي مش فاهم لي بارتي هذوما يرجع للفيديوهات اللي خدمنا عليهم الديسان دونسومبل. باهي من بعد عندنا الفيس دو مانوفر 9. انا هي 9 هذيك 9. دونك الفيس هي فيس، دونك منين تبدا الفيس؟ من الاول حتى لوين باش نعرفها؟ حتى للبارتيه اللي هنا. كيفاش نعرفها؟ هنا مش واضحه، هنا اوضح. كيفاش نعرفها اللي هنا؟ نلونوها الساعه في الفيديو. هذه 9 كتبناها بكريكه راهي 9. دونك منين باش تبدا 9؟ باش تبدا منين بدات الاخرى. نحط مسطره باش نتاكد، نحط مسطره لهنا باش نعرف البدايه. هنا نعرفها اللي هي توفى لهنا خاطر بلوك كامل. كيفاش باش نعرفها بلوك كامل؟ نرجع للليكلاتي. الليكلاتي مفرقين البياسات، كل واحده وحده تنجم تعرف طول البياسه وتزيد تعطيك فكره اكثر على البياس. دونك البياس توفى البياس توفى لهنا. دونك لهنا نمشي لهنا بالمسطره نشوف الليميت باش نعرف اللي في الديسان في الفيديو فاس راهي توفى غادي. دونك لهنا دونك باش نلون البارتي من الاطرف للاطرف. هذيك هي لا فيس دو مانوفر 9. باهي 13 وال 14. 13 وال 14 انا هما 13 وال 14. هذه 13 وال 14 هما لي فيس. دونك مطالب باش نلون هذه ومعاها الفيس. ساعات يعطيك دو بيس فرد كولور، اذا كان هما مكاستري مشدودين مع بعضهم تنجم تلون معناها دو بيس. دونك 13 و 14 هذوكم باش نلونهم الكل من الاطرف للاطرف، معاهم لي فيس هذوما ما تفهمنا 4 فيس 14 هذوكم تابعين. دونك هذوكم 13 وال 14 واللي هنا نفس الشيء. اللي هنا كي ناخذ يقول قايل هنا هاي هذه ما عندهاش فرد طول مع هذه. علاش؟ على خاطر هذه اون كوب. اش معناها اون كوب؟ على خاطر هذه البيس فيريال ما غير كوب معناها. هذه كي عملنا الكوب دونك البيس هذه اللي هي الويت مغطي على 13 وال 14. دونك تبدا من هنا. دونك ما جاتش الويت توفى لهنا، الفيس نعرفها توفى لهنا. بيس نفس الشيء بيس اون هذه نعرف اللي الفيس توفى لهنا اذا كان ما جاش البيس. دونك اذا كان ما عندكش كوب دونك ظاهرين بالمسطر. عندك كوب دونك تحاول تفهم البيس منين بدات. دونك هذا بالنسبه للتلوين. نمشيو للسؤال اللي بعده اللي هو اسئله جينيرال. كالي لو نون؟ هنا تتبدل الاسئله انت والسيستم. عاده باش يسالك على بيس والرول نتاعها. دونك كالي لو نون دو لا بيس 12؟
دونك منين باش نعرف انا اسم هالبياس 12؟ انت ماكش مطالب باش تحفظ الاسامي كل ابار لي الاسامي الساهلين اللي هما فيس اكرو رونديل حاجات الساهلين. اما البقيه الاسامي الاخرين اللي باش تعرفهم من نومونكلاتور. دونك هنا البياس 12 اللي يحكي عليها هي هذه اللي هي ريالمون شكلها كيما هك، هذيك البياس 12. دونك اسمها غوبي الاستيك، هذه اسمها غوبي الاستيك، هي كيما الشكل هذا نستعملوا كيما المسمار احنا باش نكوانسيو دو بياس مع بعض. دونك هنا نكتبوا غوبي الاستيك. دونك دوني سو الرول نتاعها الغوبي هذه اسئله، عندنا برشا اسئله على الغوبي. غوبي هي احنا نستعملوا شكل كيما المسمار، حتى في بلاصه هذه فارغه من داخل محالة الاستيك احنا نستعملوا ثم دي غوبي نوع اخر نبلوكو بيه دو بياس انصامبل باش نعملوا البلوكاج انتر دو بياس. نشوفوا لهنا في الديسان مع بعضنا. دونك اللي هنا هذه لي بياس 7. دونك نعاودو هذه لي بياس هذه اون برينسيپ بوانسون 7. هذه باش نشدو معاها لي بياس هذه اللي هي 3، هذه 3 هذيك 7 باش نشدو 7 و 3. دونك شنو نعملو؟ البوانسون 7 هو الروج هذايا، ال3 هو هذيك باش نشدوهم مع بعضهم نعملو بيرساج بيناتهم ونركبو فيهم الغوبي. دونك هنا ريداكسيون انت فهمت، انت تعرف غوبي اللي هي تجمع دو بياس مع بعضهم. الريداكسيون شنو اللي باش تعملها؟ تعمل اي ريداكسيون تأدي المعنى. هنا رد بالك راهو هنا رابيدمون باش نفرقوا بين بلوكي وفيكسي واسامبلي وشنو اخر وغيدي. باهي بلوكي اش معناها بلوكي؟ بلوكي معناها بلوكاج، معناها تبلوكي في سونس معين في اتجاه معين، هذاك بلوكاج. باهي فيكسي معناها تثبيت، معناها ما عادش تتحرك، ما هوش بلوكاج، هذا ما عادش تحرك جمله. بلوكاج تنجم تتحرك في سونس اخر، تبلوكيها في مشيره لكن تتحرك من شيره اخرى، هذا بلوكاج. فيكسي هو فيكسيه. اسامبلي تجمع دو بياس مع بعضهم كيما فيكسي، تقريبا كيما فيكسي نجمعوا دو بياس مع بعض افيك انترميديير معناها حاجه اخرى معهم. باهي شنو اخر؟ غيدي هو توجهها لاتجاه معين، توجهها. اذا كان مثلا بلوكيها في الروتاسيون معناها اون غيدي اون ترانسلاسيون، معناها توجيه، عمليه توجيه. باهي هنا تحاول انت اذا كان شاك في حاجه تبعد على الحاجات اللي ما تعرفهمش، استعمل دي فيرب ساهلين وما نصعبوهاش. دونك نجموا نكتبوا في الحاله هذه فيكسي نشدوا على خاطر التثبيت، والا اونكاستري تثبيت زاده. بالعربي نسيت اسمها، اندماجي. دونك كاسترومون ليزون كاسترومون اندماجي، ربط اندماجي قريتوه في الاساسي. اسامبلي تجميع. دونك الكلمات هذوما كلهم يأدوا المعنى. دونك تكتب اي واحده منهم، ماكش مطالب باش تكتبهم الثلاثه. دونك اسهل حاجه نتصور عندكم هي فيكسي لو سوبور دابوي 3 اي البوانسون 7. هنا ردوا بالكم الارقام راهي اهم حتى من الاسم. فيكسي تنجم تكتب انت ما عندكش سباس فيكسي 3 افيك 7. دونك اذا كان الاسم طويل تنجم تختصر، خاطر في التكنيك نستعملوا اكثر لي روبير. لي روبير علاش عملنا النومونكلاتور؟ باش نستعملوا اكثر لي روبير باش نربحوا لي سباس. به نمشيو للسؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده هو كيف السؤال كلاسيك باش نتعلموا المفاتح والوتياج. بار كيل موان سيفيكتوي لا مانوفر دو لا فيس 15. هذه هي الفيس 15 باش نكبسوا هذوما المفاتح ومكتوبين هنا كوشي لا بون ريبونس، باش نحطوا كروع على البون ريبونس. دونك هنا نشوف لا تيت دو لا فيس هي اللي تحدد لي. دونك نلاحظ اللي تيت دو لا فيس فيها 6 بون سداسي الاضلاع. دونك 6 بون ظاهر هذا هو اللي فيه 6 بون. دونك هنا هذا كلي اسمه كلي ا 6 بون. وينو كلي؟ هذا كلي ا 6 بون. دونك هذاك هو اللي نخدموا به نكبسوا به البياس. باهي السؤال اللي بعده. باهي السؤال صعيب شويه هذا، مانيش باش نطولوا فيه شويه، مانيش باش نطولوا فيه على خاطر هذوما اسئله يتبدلوا حسب السيستم. انا باش نركز على الاسئله الجينيرال، الاسئله الجينيرال اللي حتى كي يتبدل السيستم نفس البرانسيب. باهي ديتيرميني لي رول دي روسور دو رابيل 4 et 6 en cochant la case correspondante. دونك لهنا ال4 وال6 هذايا نذكركم 6 6 6 6 6 6 6 هذايا 6. دونك الريبير في الديسان الاخرى، وهذايا ال4.
Donc les ressorts 4 et 6. Donc maintenir le bloc colis 5 vers le haut. اللي يشد البلوك 5 vers le haut. هنا هو اللي يشد 5. يلزمنا نحطوا الارقام هنا باش نفهموا علاش نحكيو. ال5 هي هذه 5. دونك هذه هي 5. 7 بوانسون هذا 7. دونك هذا هي 7 vers le haut. والنوف نستحقوا النوف. ويني نوف هذه en principe هذه نوف الفيس دو مانوفر نوف هذه النوف. باهي هنا مانتوني البلوك كولي 5 vers le haut. يشد 5 vers le haut. وينو 5 هذا يشد لنا 5 هذا vers le haut. يشدوا الفوق. دونك الكاتر هو اللي يشدوا ظاهر الكاتر خاطر سي ان ريسور دو كومبريسيون. دونك الكات هو اللي يشد هذا الريسور هذا هو اللي يشد 5 vers le haut. دونك هذا الكات. assure le contact entre poinçon 7 et 9. يدز 7 مع 9. هذه 9 وهذه 7. تفهمنا البوانسون هذا 7. شكون اللي يشد 7 مع 9 اللي يدزها؟ هو الريسور 6. دونك يشد 7 مع 9 هو 6. 7 مع 9 هو 6. باهي هذا السؤال اللي بعده. نمشيو للسؤال اللي بعده هو للجراف دو مونتاج.